البوشي والشيخة والتدبير هاني بعت هاد وجوه الزين اللي راهم حاطين بالخير. ايوا خويا ايوا خويا عبد اللطيف، هاني بعت الناس سنين، هاني بعت يتيم سلطان، هاني بعت اللي حشموا اللومه. هذه تاع عمي قدور، هذا عبد العزيز. عبد العزيز هاني بعت ما كان خويا فتحي، هاني بعت قال لك زاد العفة اللي قال لك اللي كانوا كونوا ما قبل ما يكونوا عرفه. اما مرحبا يا ربح، هاني بعت سيادي خوجيه، سيادي الرماد مرحبا يا ربح. في خاطرك يا شيخ مصطفى يا شيخ بيوسف. يعني بعت الطوب والحجر والشمس والقمر واللي غايب واللي حضر. هاني بعت خالد طيب الله يرحمه في القبر. هاني بعت المحل المنور عمي جدي المنور الله يرحمه ما خلاه. الرجال الزينين اللي ماتوا الله يرحمهم. هو كان معمر مع لا واخا. هاني بعت قال لك الفم بالعار. هاني بعت خالد طيب الله يرحمه. لاباس كريمو غاية سيادي ولاد الشيخ طيب زريعه الزينة. غاية سلمي عليها. اقول واش دايما تجي اخي عبد اللطيف كريم حضر ولا ما شوف. هاني بعد قال لك خويا عبد اللطيف الا كريم الله. شوف هاد الكاسيطه اللي راه عندي معمره هادي، اسمح لي، هادي جدي قال لها لبوك راه السي عمر. قال له براحتي ديك السي عمر برا ماتو. هاد الهضرة راه ماشي الهضرة. قال له براحتي ديك السي عمر الا يدبر لنا حد. واش قال له؟ قال له كنت نجيب العكوز على حنا ونجي. كيما اكيد تجي ليه 68. هاني بعد سيدي عبد اللطيف وسيدي سعيد يا وليداتك والعقبال عندهم ان شاء الله. مرحبا ايوب وزكريا، ايوب وزكريا. هاني بعد سيدي ايوب. او سيدي زكريا والعقبال عندكم. ان شاء الله ان شاء الله. الزريعه الحلوة اللي بعد يا تاع بوزوين. خوالهم. اللي بعد قال لك خوالهم. اللي بعد سيادي الشرف كنيا تاع الشافعي. اللي بعد قال لك الاساتذة اللي بعد سيادي الشافعي من حتى لوراهم. او خوالي انا. شكون هما خوالي؟ شكون هما؟ اللف هذيك تاع كيلالي. كيلالي. اللي بعد قال لك خوالي الكنية تاع كيلالي سيادي مسيرنا تاع عادي من خسارة نجمين. من عندي كاع مليون. اللي بعد عسلنا اللي بعد الكنية تاع كيلالي سيادي الكوارده مرحبا يا ربح. بالرحم الحاج محمد صلاح الله يرحمه في القبر. اللي بعد سيدي محمد صلاح الله يرحمه في هذيك الغدا. مرحبا يا ربح اللي بعد سيدي عبد اللطيف بوزوين اللي يبغيه. يا الشيخ دايرة. مشيت بعيد. على بالك انا شوية شغل ما حد من يقول الزمن الصباح. طيح سريحه وتخلي يسكت.